السلام عليكم الزلف الهون، اهلا وسهلا ومرحبا بكم محبي وانصار شبيبه القبائل، دائما في جديد اخبار شبيبه لنهر اليوم. شاهد واسمع طبعا نقاش ساخن وتحليل لمباراه شبيبه القبائل ضد مولوديه البيض من بلاطو الهداف. صراحه تكلموا بزاف امورات على شبيبه القبائل، على مدرب شبيبه القبائل كذلك زيمباور الذي استطاع تحقيق ما لم يستطع تحقيقه اي مدرب يعني. ونتمنى ان شاء الله تخليوا لنا لايك على هذا الفيديو، ابوني في القناه وسمعوا معنا. ستكون البيض، ملعب البيض الذي شهد سقوط مولودية البيض لأول مرة منذ بداية هذه السنة وعلى يد شبيبة القبائل. فوز جد معنوي حققته الشبيبة في البيض، بعثرت به الأوراق هنا في سباق التنافس على اللقب، بعثت به سباق اللقب من جديد. التحقت بالمولودية في ريادة الترتيب. حقيقة صعب جدا الفوز في البيض، لكن الشبيبة فعلتها، وهذا الفوز جد معنوي للاعبين. نعم، صراحة شبيبة القبائل كان منتظر العودة القوية لشبيبة القبائل قبل حوالي 6 جولات، لأنه قبل 6 جولات من الآن حسينا أنه زيمباور بدأ الثمار عمله تبان في عند شبيبة القبائل. صراحة فريق يطبق كرة جميلة، نحس بأنه فيه تحكم وفيه أيضا تركيز فوق أرضية الميدان وتحكم تكتيكي جيد. تحس أنه عمل المدرب بدأ يبان في شبيبة القبائل بمجموعة متوسطة. نقول لأنه في بداية الموسم ما نساوش بأنه الكثير من المتتبعين كانوا يقولوا أنه هاد اللاعبين ما عندهمش مستوى انهم يلعبوا في شبيبه القبائل، لكن الوقت اظهر العكس، لانه مع مدرب جيد نظن انه شبيبه القبائل قريبه حتى من التنافس على اللقب، وهذا الامر ما كانش يعني اكبر المتفائلين في بيت شبيبه. تغير المدرب وطريقه العمل مثل ما هو عليه الحال في بيت شباب بلوزداد. نعم. يعني الامر مثل ما هو الحال في بيت وفاق سطيف، لكن ليس نفس فريق شباب بلوزداد. فريق شباب بلوزداد يمتلك لاعبين ممتازين، يمتلك لاعبين مخضرمين على غير فريق نعم. شباب القبائل اللي كان تغيير جذري بالنسبه للاعبين، وهناك لاعبين اللي هناك يعني شبان، هناك مزيج بين الشبان ولاعبين الخبره، لكن ليس نفس القيمه اللي فيها لاعبين شباب بلوزداد مع شباب القبائل. لهذا نقول حسين لما تحسن اختيار المدرب يقدر يدير لك امور كثيره في النادي. كمل لك الفكره فقط، لانه صحيح انه بيت شباب بلوزداد فيه مجموعه، لكن الكل ايضا اجمع بانه في بدايه الموسم كان اخطاء في الريكروتمون في شباب بلوزداد، سواء الموسم الماضي وهذا الموسم. ومع ذلك لو جاء هذا المدرب في البدايه بالتشكيله الرائعه لشباب بلوزداد وبكلك كان يمشي بعيد حتى في رابطه الابطال، 1 ولا 2، ولكن يقدر يروح بعيد حتى في رابطه. نعود فقط معليش نوليو للشباب. نعم، حتى وفاق سطيف تحسنت مع نبيل كوكي. شبيبه القبائل قلنا بانه حسينا بدات تولي والنتائج عادت، والجماهير امنت بهذا المدرب، ونظن انه صراحه نرفع له القبعه، هذا المدرب وهذا الفريق الذي يستحق هذه العوده، وطالت عودته في فريق شبيبه القبائل، واللي راح ينافس بشراسه على اللقب، لانه مقارنه بمولوديه الجزائر وشباب بلوزداد نقدر نقول حتى الكالندري تاعو ارحم من تاع مولوديه وتاع شباب بلوزداد. نعم حسين، الشبيبه بعد الفوز في تيزي وزو امام شباب بلوزداد تنقلت الى البيض وعادت من هناك بفوز ثمين. المباراة كانت هدف مقابل هدف في البيض، لكن الشبيبة قبل نهاية اللقاء بحوالي 3 دقائق تمكنت من حسم المواجهة. والله يعني نتيجة جد إيجابية بالنسبة لفريق شبيبة القبائل، ونشوفوا أن مباراة يعني شباب بلوزداد كانت مباراة ل6 نقاط. كسيتا ماتش أسيبوا يعني وين ربح فريق شباب بلوزداد، زاد يعني خارج الديار يعني. وين شفنا البيض راهو يمر بفتره جد جميله، شفناه يعني فاز على كل الانديه الكبيره، يعني كان حقق يعني باركور تاع 6 مباريات او اكثر يعني بدون هزيمه، مع المباريات الكاس اللي شفنا باللي انهزم امام شباب بلوزداد بصعوبه كبيره. فريق البيض فريق تكلمت على المباريات اللي ما خسرهمش في البطوله، ونشوفوا ان فريق شبيبه القبائل عاد يعني بالزاد الكامل من البيض. هذا يحسب للمدرب زيمباور اللي اعطى لهم يعني اون ايدونتيتي، اعطى لهم هيبه فوق ارضيه الميدان. شخصيه المدرب زيمباور يعني هي الصرامه وهي الانضباط العالي لفريق للاعبين. نشوفوا ان يعني منذ قدومه فريق شبيبه القبائل تحس باللي ان فريق اللي عاود ما شفناش هذاك الفريق اللي كان من الناحيه البدنيه، شفناه من الناحيه البدنيه تطور كثيرا. لاعبين اللي اصبحوا كلهم يجرون فوق ارضيه الميدان، يطبقون التعليمات بحذافيرها اللي يطلبهم منهم المدرب زيمباور. يعني كان انضباط تكتيكي فوق ارضيه الميدان، كان انضباط تكتيكي، وكاين عمل بدني اللي قام به في البدايه. الان نظن ماهوش يقوم بالعمل البدني الان، يعني
هناك يعني صيانة بالنسبة لنهاية موسم. أي مدرب يقوم بالصيانة في هذه الفترة خاصة لأن اللاعبين مرهقين، لاعبين عندهم عدد كبير من المباريات في الأرجل. نشوفوا بلي أنه وفق في الفترة إدارة شبيبة القبائل. الشيء الممتاز اللي قاموا به أنهم يعني درسوا الفترة اللي يجيبوا فيه المدرب زيمباور، كانت فترة جد حساسة. لو كان يعني تأخر، يعني لو كان قدوم بعد، وكانت تقدر تكون مشاكل كبيرة في شبيبة القبائل. هنا يعني شوفوا قدوم زيمباور يحسب يعني لإدارة فريق شبيبة القبائل، وخاصة بعد المناصرين. زيمباور كان تم اقتراحه يعني من بعض محبي شبيبة القبائل. واحد ما كان يعرف شكون هذا زيمباور، هناك شخص يتكلم على زيمباور، والإدارة يعني وفت بوعدها وجابت هذا المدرب لأنه مدرب كفء، مدرب اللي عنده CV في مستوى جد عالي. ونشوفوا الآن فريق شبيبة القبائل راهو يستثمر في هذا المدرب. نعم أكيد. عمر، المدرب لما يكون عنده يعني CV ثقيل يقدر يعني يبعث لك الروح من جديد في الفريق. اكيد. وكنا تكلمنا من الصدف في هذا المكان، في هذا البلاطو، بعد ما جيء مباشره وقلنا هل ممكن راح ينجح مع شبيبه القبائل. نظن في اول لقاء لمسنا ان زيمباور ممكن فيه علامات نجاح. كان امام مولوديه الجزائر وين هزم 3-2، ورغم ذلك الفريق ادى لقاء في المستوى، عاد مرات عديده في النتيجه. ونقطه مهمه اللي تحسب لشبيبه القبائل في اللقاءات الاخيره، ممكن نركز خاصه على من الجوله 20 حتى الجوله 25، التوقيت اللي يسجل فيه شبيبه القبائل دائما في الدقائق الاخيره. يعني تحسب لي الفريق يؤمن بحظوظه الى غايه نهايه المقابله، حتى الحضور الذهني تاع اللاعبين حتى الدقيقه الاخيره. امام اتحاد العاصمه فاز في الدقائق الاخيره، امس مثلا فاز الى غايه الدقائق الاخيره. شباب بلوزداد رغم الاداء اللي عاد به شباب بلوزداد بقى الى غايه الدقائق الاخيره. نظن هذا الشيء يبين ان فيه عمل ذهني من عند الطاقم الفني، فيه اراده من عند اللاعبين، لان شبيبه القبائل هذه السنه يعني، وخاصه لو نركزوا على النهايه، ممكن هذا المنعرج وين المولوديه راي اون بير دو فيتاس. شباب بلوزداد ممكن احسن من المولوديه، ولكن لما نتكلموا على شبيبه القبائل ما عدا التعادل امام اتحاد بسكره في عقر ديار، كل لقاءات انتصارات، 4 انتصارات من 5 مقابلات. هذا صراحه مشوار بطل. والحاجه اللي ممكن نختم بها على شبيبه القبائل، حتى امس يعني لما شفت مواقع التواصل الاجتماعي وممكن صفحات شبيبه القبائل، الانصار بقاو مؤمنين انهم نلعبوا فقط على المراتب المؤهله لافريقيا، للمنافسات الافريقيه. يعني بين قوسين ما حبوش يديروا ضغط. وهنا نشاهدوا صور الانصار الى درجه انهم مثلا كانت فيه رسائل اليوم قريتها عدم رمي اي مقذوفات في اللقاء القادم من اجل تفادي انذار اخر. يعني نلاحظوا ان كل عائله شبيبه القبائل الان عندها هدف واحد قبل لقاء جمعيه شبيبه الثوره، لان 5 لقاءات اكيد هناك وعي. راكب 46 نقطه، 5 لقاءات، وكما قال فيصل عندك كالندري فارس، عندك كالندري بين قوسين ممكن يكون في صالح شبيبه القبائل. ان شاء الله نتمنوا الاحسن للفرق الثلاثه، وهذا راح يخلينا نشاهدوا نهايه موسم في المستوى. وحتى ولو انها اقصيت على يد اتحاد الحراج في منافسه الكاس هنا في هذا الملعب التحفه، ملعب المجاهد الراحل حسين ايت احمد، لكن الثقه عادت للاعبين فارس وعادت للانصار في هذا الملعب الجميل. الفريق الان امام حتميه عدم تضييع اي نقطه في تيزي وزو انطلاقا من اللقاء المقبل امام الثوره. وهيولي صعب تربح شبيبة القبائل في تيزي وزو مثل ما كان في عهد حسين مترف. وكنا نعرف الكل انه الفريق اللي تحبوا يروح يلعب في تيزي وزو صعب تولي به على الاقل نقطه من ملعب او نوفمبر. ونفس الشيء بدا يعود في هذيك الروح، بدات تعود في بيت الشبيبه. لو نعود ايضا لمهاجم اغناتاب، لانه لا نشاهد كثيرا مهاجم اجنبي. كنا نتحدثوا على بونغورا طبيعي انه ما يتاقلمش في الجولات الاولى لانه لا يعرف البطوله الجزائريه، يتطلب وقت انك تتاقلم. بونغورا قد يعود اقوى الموسم الماضي، لكن اغناتاب يعني تأقلم بسرعة كبيرة رفقة شبيبة القبائل، وهو الذي جاء من روسيا، أول لاعب يلعب في البطولة الجزائرية تألق بهذا الشكل ويستعمل كثيرا. لأن نظن أن المدرب هو كان وراء انتدابه في شبيبة القبائل وسجل 4 أهداف. نظن أنه صراحة طريقة تسيير هذا المدرب لشبيبة القبائل يقال حتى أنه رفض عرض الزمالك المصري، وهذا غير مألوف في البطولة الجزائرية. لو نعود مثلا لإيريك شال الذي ذهب تولى يعني تدريب نيجيريا، لكن حتى الزمالك ليس اي نادي، لانه اي مدرب كان قادر يعني يترك في الفريق في الجزائر ويذهب لفريق يلعب برابطه ابطال افريقيا، ولكنه امن بمشروع شبيبه القبائل الذي تمتلك المنشات، تمتلك الجماهير، تمتلك المدينه وتمتلك كل شيء. نعم. وهنا نشوفوا لما نشوفوا فريق زيمباور، هنا نشوفوا التنشيط الهجومي كيف هو. لو تشوف الاهداف كلهم اللي سجلهم اللاعب ايفان اللاعب الروسي، كلهم يعني كان داخل منطقه العمليات. هو الكره تلحق لعنده لما تكون انت مهاجم، ماشي انت اللي تخرج يعني من خارج المنطقه وتحب تلعب وتحب انت تجي بها، لا، هناك عمل يقوم به وسط الميدان فقط لزابل. يعطيك الصحه، انت تتمركز في المكان المناسب. معروف لازم لما تكون مهاجم يعني راس حربه دائما تتمركز الوبوزي تاع الكره، دائما الكره من جهه اليمنى انت يعني
يعني الديكالي يعني نوعا ما من الجهه، لو تكون الكره من الجهه اليسرى انت الديكالي نوعا ما من الجهه اليمنى، تكون دائما عكس الكره وين تكون. يعطيك الصحه، لان الكل يتابع الكره، انت راك يعني تحضر في المساحه اللي تاتاكيها ومن بعد لما يعني كيفاش المهاجمين الكبار كيفاش يسجلوا الاهداف وكيفاش يعني يعطيك يخلي هذيك المساحه ويعمل فيها، وهذيك المساحه راه هو يعمل مع الزميل تاعو في التدريبات، يقول له هذيك المساحه انا نحضرها مدها لي في هذيك المساحه، وهو يكوبيرا تراجيكتوار. نشوفوا هنايا هذا اللاعب ايضا لو تلاحظ كيف يسجل الاهداف، هناك عامل جماعي يقوم به الفريق تاعو اللي يخليه يسجل اهداف بدون ما يشعر الفريق المنافس. لو انت تكون بالكره الكل يتابع الكره، لازم اللي يكون بدون كره، هناك لاعبين اللي يلعبوا بدون كره، والخطوره الكبيره دائما تاتي من اللاعبين اللي يكونوا بدون كره. نعم، وبغض النظر عن اللقب الذي اصبح من اهداف شبيبه هذا الموسم، عمر الهدف كذلك هو العوده الى افريقيا، لانه افريقيا تعرف الشبيبه تعرف جيدا افريقيا، ولو انها غابت في السنوات الاخيره طال الغياب عن منصه. اكيد يعني اي متتبع لكره القدم الجزائريه ولا يتبع شبيبه القبائل افريقيا صراحه، وخاصه بالملعب الجديد بالمنشات الجديده، حتى الهيبه الشخصيه اللي عندها شبيبه القبائل في افريقيا. اخر مشاركه لحقت للنهائي، يعني بهذا احسن جواب، يعني تلحق للنهائي بطريقه لما تلعب شبيبه القبائل النهائي ويولي يظهر كانه شيء سهل. كاس كونفدراليه بالضبط، وانهزم في النهائي، ولكن نظن ان شبيبه القبائل كل المؤشرات توحي انها راح تكمل الموسم بقوه صراحه. يعني ناهيك عن المقابلات المتبقيه، ولكن حتى طريقه اللعب والروح اللي كاينه في الفريق، وحتى لما تشاهد الالتفاف في عائله شبيبه القبائل والانصار. احسن مثال كنا نشاهدوا ممكن صور في تغيير الملابس، الخطاب اللي عنده زيمباور مع اللاعبين يخليك تشعر ان الفريق عنده هدف معين. وممكن بعد كان نتكلم لما صرح رئيس الفريق بانه الهادي ولد علي انه راح يلعب اللقب، البعض قال ممكن راح يكون يشكل ضغط، ولكن لما تلعب في شبيبه القبائل تصريح مثل هذا ماهوش ضغط، لانك لابد انك تلعب الادوار الاولى. نعم، نستمع لما قاله هو المدرب زيمباور عقب الفوز في البيض. The table doesn't matter for me because MCA have one game less. Le tableau maintenant c'est pas important parce que si l'MCA gagne leur match qui montent, qui sont en première place, alors pour nous c'est juste important de gérer. استرجع العافيه تاعو بطبيعه. الشبيبه بعد الان في هذه الخمس جولات المتبقيه ستلعب لقاء بعد لقاء، اثنى كذلك حسين مترف على اللاعب بودبوز والمدافع مدني. طبيعه الحال بودبوز لاعب عنده خبره كبيره، حتى وان يعني ساعدهم بودبوز كثيرا. لما تشوف عدد ضربات الجزاء اللي سجلهم في بعض الاحيان، لما تشوف مولوديه الجزائر ضيعوا واقيلا واحد 8 ضربات جزاء، ولا لو سجلوا هذوك ضربات الجزاء كان يكون منعرج اخر في البطوله وفي الموسم. نشوفوا ان بودبوز قطعه جد مهمه في فريق شبيبه القبائل، لاعب مخضرم، لاعب اللي عنده زاد وباع في كرة القدم يعني العالمية، لعب في البطولة الإسبانية، لعب ضد ليونيل ميسي، لاعب اللي ما تقدرش تتكلم عليه. صح راهو في نهاية المشوار تاعو ما راهوش يعني يقدم أداءات كبيرة من الناحية البدنية، لكن بودبوز من الناحية التقنية ما يضيعش كرات كثيرة. ونشوف حتى لا بريزونس تاعو يعني في المجموعة، حتى يعني الحضور تاعو في المجموعة يكون يعني جيد بالنسبة للاعبين الشبان، يقدر يفيدهم بعدة أشياء. وهناك شيء جد مهم تكلم عليه زيمباور، يعني تكلم قال لك رياض محرز، رياض بودبوز قال نسحقوه لانه دوك الان يقدر يستعملوا لما استرجع العافيه تاعو، اظن كان مصاب، استرجع العافيه تاعو بطبيعه الحال لاعب مصاب كيعاود يرجع ما يقدرش يرجع مباشره يلعب مباراه 90 دقيقه، يبدا يلعب 20 دقيقه 30 دقيقه وتكون عنده اداءات جيده يقدر يسحقوا في ملعب حسين ايت احمد، لان لما يكونوا مباراه فيهم الاثاره في بعض الاحيان، مباراه يعني تكون مفخخه، مباراه يعني مزيره، رياض بودبوز يقدر يكون حل من بين الحلول، ضربه ثابته، كره على طبق لزميله يروح يسجل بها هدف. الان زيمباور يعني راهو عنده لوساتور تاع الفريق تاعو، ونظن باللي ان بودبوز راح يقدم نهايه موسم جيده وراح يكون حاسم في نهايه الموسم. نعم، حتى فارس اثنى المدرب الالماني على المدافع الدولي الجزائري مدني والدور الذي يؤديه في ارضيه الميدان مع الشبيبه. نظن انه مدني منذ انتقاله لشبيبه القبائل او وقت انتقاله لشبيبه القبائل كان في صالحه، لانه كان يلعب في شباب قسنطينه، ونظن لعب استدعاء واحد فقط كان في شباب قسنطينه، وبعدها كانت عنده الثقه تاع لاعب
يعني جاء جديد مع مدرب، يعني المدرب الجديد للمنتخب الوطني، وانت تعلم كي تكون مدرب جديد في المنتخب الوطني وتستدعي لاعب راح تمد له الثقه وراح تحاول يعني تحافظ على هذاك اللاعب، وهو ما حدث مع هذا اللاعب الذي يتمتع بمستوى جيد منذ عده مواسم، ويظهر هذا وهذيك استعمل هذيك الثقه اللي راهي في صالحه، واصبح حتى قائد المنتخب المحلي، لاعب مدني الذي نتمنى له دائما التوفيق ويواصل في هذا المستوى. نعم، تحدثنا عن الفرق الثلاثة الأولى المرشحة للتنافس على اللقب، مولودية الجزائر، شباب بلوزداد، وشبيبة القبائل. نستمع الآن لما قاله المدرب لطفي عمروش، مدرب